مساء الخير. اليوم حبيت ندير معكم الطنجية المغربية، بس مش في الجرة، في الكوكوت أو طنجرة الضغط، تجي مثل الجرة بالضبط. طبعا المكونات هنا عندنا قطع لحم، طبعا انتم مستخدموا على عدد أفراد الأسرة. رشيتهم بشوية ملح. عندنا طاسة زيت صغيرة، وعندي طاسة صغيرة حطيت فيها ملون غذائي لأن ما عنديش الزعفران شعرة، وعندنا ملعقة كبيرة من الكمون، وملعقة كبيرة من القزبر مطحون، وطبعا مسير أو الليمون الحامض اللي يكون جاهز في البيت. عندنا طبعا ملعقة كبيرة سمن. هنا الملح مش حنديره لأن اكتفيت بالرشة اللي رشيتها على اللحم. طبعا هنا لما حطيتها في الطنجرة ضفت فصوص توم كيف ما تشوفوا معايا في الفيديو.